اللي كيبغي رشيد، اللي كيبغي رشيد، واللي كيبغي رشيد، اللي كيبغي رشيد. هذا الفيديو بغيت له partage، بغيت له partage، يعني les likes ديالكم. صباح الخير la famille، تكونوا كاملين بخير وعلى خير كما ديما. اليوم في مدينة Tanger، وكنت غادي نمشي لمدينة سالا، وانتم معايا. اي حاجة غنبارطاجيها معكم. واحد الجو اللي vraiment مبرد وواعر، الشتيوه ديال الله. انتم معايا، مازال عاد فايق من الناس تقريبا، شي عينيا كيف دايرين، ولكن معليش، عندي خوتي كيشوفوني. Voilà، تلاقاو في la gare. تحياتي. هنا la gare حاليا ديال طنجة، كما كتشوفوا ها هو la gare ديال طنجة. يعني vraiment واحد la gare اللي top حتى هو، يعني vraiment vraiment top واحد la gare. Voilà خوتي، انا دابا ندخل la gare، نقطع الورقة ديالي والعيبات الساعة ثاني معكم. تحياتي. Voilà خوتي، دخلنا la gare ديال Tanger كما كتشوفوا. يعني la gare اللي vraiment واحد la gare اللي في المستوى top. Mais هاد المرة ما غاديش نمشي في ال train، غادي نمشي في البوراق ال rapide، ال rapide غنشوف في البوراق. و vraiment اول مرة غادي نكتشفوا هاد البوراق هذا، يعني كي ساعد المكانة درنا قنيطره. Mais انا غادي نمشي لسلا، غادي ننزل في قنيطره، غادي نكمل في ال train عادية لسالا. وانتم معايا، تحياتي. وفي هذا الفيديو بغيت نشكر الناس ديال طنجة عامة على حسن الاستقبال، وشكرا لهم بزاف على احسن الاستقبال. واني vraiment ناس ما شاء الله، تبارك الله عليهم، وربي يحفظكم. وهذا شرف لي الحمد لله، اي مدينة كنديبلاسي ليا كتكبروا بينا. وشكرا خاص و spécial هذا، يعني شكرا خاص هذا بزاف بزاف لأمي زهره وخويا فريد والاخت فوزيه، كنشكرك بزاف على الشهوات ديالك. تحياتي لك اختي. وما ننساش اسراء الصغيره، هذه حاجة باينه، كنقول لكم عند رشيد راي نموت عليك اختي اسراء، وتحياتي. وخويا فريد الزعر bien sûr، وكاع الناس ديال طنجه، وخويا محمد، وكاع العشرين واحد واحد، وكاع اللي كيبغينا وكاع اللي كيسقسي فينا. وهذا هو صراحة الله، يعني كتلاقى مع ناس كيكومونتيو لك في اليوتيوب ولا في انستغرام، كيكبروا بك وكيصيفطوا لك les messages، يعني هذا شرف كبير وربي يحفظكم. انستغرام ديالي اللي بغى يتواصل معايا، ديما كنخلي انستغرام هنايا مور page فيسبوك. انستغرام ديالي راه انا نخليكم هنا، غندير لكم screen ونخليها هنايا، دخلوا عندي وهكا كنجاوب كلشي الحمد لله. واغلبيه كنبوستي فيها التصاور ديالي بحال هكا، مثل ما كتعرفش فين كاين انا وفين كاين كذا، يعني غير في التصاور كيبان لكم كلشي. وانتم معايا خوتي على مجيء البوراق، تحياتي لكم. وما ننساش الناس الجزائر والناس ديال تونس، خوتي ناس المغرب bien sûr، بلادي ديال الاولى. كنشكر بزاف الناس ديال الجزائر على الدعم ديالهم، يعني vraiment راه الدعم حاليا كبير كبير ديال من عندهم، وماشي واحد النسبة كبيرة ما بيننا وبين المغرب في النسبه، mais الحمد لله. وكنشكر الناس ديال المغرب، تحياتي الناس لندن، الناس الجزائر الجالية اللي مقيمة في لندن، وتحياتي لكم كاملين واحد واحد، ربي يحفظكم. تحياتي على مجيء البوراق ولي معكم خوتي. Voilà خوتي، هنا la salle d'attente ديال البوراق، البلاصة vraiment زوينه، يعني نبدل على الجهة اخرى اللي كتسنى ال train عاديه. يعني انا vraiment يعني اول مرة كنحاول انك اي حاجة في المغرب نكتشفها، يعني بلادي حاجة باينه. و كنقول لكم هي كي train عادية كي كذا، غير اخر زايد السرعة ديال زعما البلايص اللي زعما شوية تبدل فيها الجو، كتريح زعما شوية مع الناس، كاين والو. انتم معايا باس خوتي. جا البوراق كما كتشوفوا، هذا هو البوراق. دابا غادي نطلعوا للبوراق، واي حاجة غادي نبارطاجيها معكم. يعني vraiment شي ديال الله، شي زوين. انتم معايا اخوتي، peace. طلعت للبوراق، حاجة اللي زوينة بزاف. هادي قهوة ديال البوراق، كافيتريا. هادي القهوه، هادي غير قهوة اخوتي. وبلاصتي باقي ما مشيتلهاش. يعني vraiment واحد شي حاجة زوينة بزاف. المهم انتم معايا، اي حاجة نبارطاجيها معكم. نقلب على بلاصتي فين راها. هادي كما كتشوفوا القهوة ديال TGV. بعد ما كما وريتكم، هادي غير القهوة خوتي. الشي القهوة كي دايرة ديال TGV. خسارة رمضان كاين، ما كون درت شي قهوة هنايا تكون à l'aise، mais الله غالب. بغيت نبارطاجي معكم البلاصة ديالي، mais ما عندي كاين ندير حدايا الناس. انا غادي نحاول لقيت كيفاش ندير، غادي نبارطاجي معكم بلاصتي وانتم معايا خوتي. peace ليكم العز. انستغرام دخلوا لي كاملين، هجموا عليا كاملين كاملين في الانستغرام، هجموا عليا. تحياتي، مرحبا بكم عندي. كما كتشوفوا ديال البلاصة اللي جيت فيها انايا، يعني vraiment بلاصة زوينه. TGV كله الحمد لله مريح، يعني باش المغرب الحمد لله يعني غادي وكيتقدم لواحد المستوى اللي زوين، وهذا شرف لبلادنا ولينا حنايا. كما كتشوفوا ديال البيت ديالي حنايا، يعني vraiment زوين بزاف. بقيتو غادي يقلع. والحاجة اللي عجبتني بزاف انها يعني انت كتجي كتمشي مريح. en plus de ça كاين فين تسارجي التليفون ديالك وشي لعيبة بحال هكايا. كما كتشوفوا مقلع دابا، هو خارج. وانتم معايا خوتي، اي حاجة غنبارطاجيها مرحبا بك. تحياتي. من بعد سارجو كاينه الطبيله، كتطلع هكا بخي، كدير لها كيما هكايا وانت à l'aise، يعني vraiment مرتاح بزاف، راحة كبيره. بعدا كتكمل بيا، كدير لها هكايا، c'est bon. هذا واش كاين، يعني vraiment واحد راحة تامه. بس عزاز، من بعد ما شفتوا القهوة اللي وريتكم ديال TGV اللي هو البراق، حتى واحد المواصفات ديالو اللي vraiment اللي واعرين ديال بصح، يعني مخدوم بشي حاجة ما شاء الله. ودابا قعدت لقيتوني انا في الطوريت ديالتي، غنبارطاجيها معكم. تحياتي. اي حاجة مع خوتي، تشوفوا كيفاش داير البراق من الاصل حتى ال Z. تشوفوا كاين هنايا لابابو، العيبات كدا، تويشيات. يعني ما كتخوي الماء ديال الطواليت داكشي، يعني vraiment شي حاجة زوينه. وها انا شفتوني انا، ها انا اي حاجة غنبارطاجيها معكم. تحياتي العز. كما كتشوف هاد البلاصة هادي اللي vraiment غادي واحد السرعة اللي خياليه. خوص في هاد السرعة ومع هاد الطبيعة هادي، ندير لكم عليها واحد ال cinématique وانتم معايا خوتي. واحد السرعة غادي بيها النار في la gare. انتم معايا خوتي، تحياتي. وصلنا مدينة القنيطرة من ال TGV، يعني vraiment واحد السرعة. درنا ال départ مع 10، 10 pile، 10 و50 دقيقة كنا قنيطرة. يعني واحد السرعة تبارك الله اللي خيالية، و vraiment السفر ديالهم مريح بزاف وفي واحد المواصفات زوينين. ودابا غنمشيو نشدو ال train الثانية، غادي نمشيو لمدينة سلا ان شاء الله. وانتم معايا، واي حاجة غنبارطاجيها معكم. وانتم كتسمعوني حيت في la gare كاين صداع شويه. اول اللي جيت فيه هو هذا ديال البوراق راه غادي. وانتم معايا خوتي، اي حاجة غادي نبارطاجيها معكم. العز. خوتي العزاز، واخيرا. جات كما كتشوفوا، ها هي، ولكن غدير départ حتى ل 11:30. نتسناو، ما عندنا ما نديرو. دابا ديال 10 ولا دابا ديال 11 10 دقائق، وهي تدير 11:30 عاد غتقلع، ونتسناو، ما عندنا ما نديرو. واي حاجة غنبارطاجيها مع خوتي. وما تنساوش هذا الفيديو هذا، بغيت اخوتي تعطيوه ال partage، like ديالكم كما ديما، وال partage مع الحباب، مع العائله، اللي مع ال amis ديالكم، يعني اللي كيبغيني وكيبغي رشيد، يعني يعاونوا بال partage. وراه بكم ان شاء الله غادي نكبروا العائله. Bon، نطلعوا ان شاء الله ال train واني معكم. ما تنساوش ال partage ديالكم، ال partage، ال partage، ال partage، ال partage. تحياتي. واخيرا طلعنا ال train. يعني vraiment اليوم والله لا عييت، صراحة الله اليوم عييت، malgré ما تعدلش بزاف، mais vraiment عييت مع رمضان. رمضان مع رمضان، ال bagage ديالك، اللعيبات، كذا، هادي رمضان كيسخف بنادم. يقول عليك كدا، انا رمضان ما غلبنيش، وهادي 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 وهادي. والحمد لله، هو رمضان déjà راه غادي، حنا قرا 13 يوم، 14 يوم دابا، واقيلا 12 يوم normalement. والحمد لله يا ربي بخير، à l'aise مع الحباب وضاحكين ناشطين. وكنشكركم بزاف على الدعم ديالكم، وان شاء الله الفيديو هذا ان شاء الله باذن الله يعجبكم. يعني شوف خوتي، اللي كيبغي رشيد، اللي كيبغي رشيد، واللي كيبغي رشيد، واللي كيبغي رشيد، هذا الفيديو بغيت له partage، بغيت له partage، يعني les likes ديالكم. بغينا نكبروا العائله، بغينا نكبروا العائله، ولو نوصلوا غير 10,000 مشترك. وربي يحفظكم، وتحياتي لكم والناس اللي كتبغينا. وشكرا على التعليق، اول حاجة شكرا على التعاليق ديالكم اللي كتخليو لي، وانا الحمد لله راه كنجاوب كلشي. الانستغرام ديما كنخليه هنايا، اللي بغى يدخل عندي مرحبا به. لا ما تقلع ال train، واني معكم خوتي العز. واخيرا وصلنا الى مدينة سلا. يعني vraiment دازت واحد الرحلة زوينة بزاف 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 بزاف. وخوتي العزاز، انا نتقل شوية ونمشي للدار، واني معكم خوتي. تحياتي لكم، فاس 11 فبراير ولا فاس bien sûr ديما. تحياتي. Voilà الحباب، وصلنا للدار على خير وبخير. Vraiment عييت. انا غادي نختم الفيديو، غادي نعطيها بشي دوش وغادي نعس هاد شي جوية 4، عاد ديك الساعة غادي نوض باذن الله. وربي يحفظكم. وهذا الفيديو اخوتي، نتمنى كما قلت لكم اللي كيبغي رشيد يعطي ال partage مع الحباب ديالو باش نكبروا العائلة اخوتي. والله يحفظكم وبالصحه فطوركم، ورمضان مبارك سعيد على جميع الامة الاسلاميه. تحياتي لكم عند خوكم رشيد وناس فاس، نموت عليكم، تحياتي.